الله الرحمن الرحيم. طلابنا الأعزاء، نأخذ بحر آخر هو الرمل. الرمل يلفظ الرمل، تجديد الراء مع الفتح وفتح الميم. الرمل احنا كل بحر ناخذ المفتاح وناخذ الزحام. مفتاح الرمل هو فاعلات، والثالثة أيضا فاعلات، ولكن الأغلب أن يأتي محذوف فاعل. فإحنا تبسيطا نأخذ شكل واحد للرمل اللي هو فاعلات فاعلات فاعل، فاعلات فاعلات فاعل. وكل بحر هناك أنواع به، الطويل 3 أنواع، الكامل 8 أنواع، ولكن احنا نأخذ من كل بحر نوع واحد. الرمل المفتاح ماله احفظ هذا النوع، فاعلات فاعلات فاعل مرتين. اما الزحاف فهو الخبن والخبن هو حذف الثاني الساكن، يعني فاعلات الثاني الساكن هذا يحذف فتصير فعلات، وفاعل ايضا يدخل الخبن فتحذف الالف تصير فعل. ولذلك تشوف بحر الرمل تجي تفعيله فاعلات وتجي تفعيله فعلات، ويجي العروض فاعل مرة ويجي مرة فعل، وكذلك الضرب أيضا. هذا أريدك تحفظه، وعندنا تطبيق عليه على مود احنا بعدين نميز بين البحور. عندنا تطبيق هي قصيدة إبراهيم ناجي، يا فؤادي لا تسل أين الهوى. شوف، إذا احنا نريد نقطع صوتا، يا فؤادي فاعلات لا تسل أي فاعلات الهوى فاعل. يا فؤادي، يا حركة سكنة، وفؤادي الفاء متحرك، الهمزة متحركة، الألف ساكنة، الدال متحرك، الياء ساكنة. يا فا فؤا علا دي تن، يا فؤادي فاعلات لا فا تسل علا أي تن، لا تسل أي نل، لا تسل أي فاعلات الهوى. النون متحركة، اللام ساكنة، الهاء متحركة، الواو متحركة، الألف ساكنة. يا فؤادي لا تسل أين الهوى، فإجت تامات، إجت فاعل تامة وفاعل تامة وفاعلات، العفو، فاعلات تامة، فاعلات تامة وفاعل تامة. بحر الرمل يأتي مرات تفعيلات تامة ومرات تأتي مخبونة، لو تامة لو مخبونة. بالنسبة لفاعلات أكو صيغة أخرى تقرأ لها فاعلات اللي هي ضربة واحدة أو صوتا تم تم، علا تي تم تن تم. أو نقدر نحول فاعلات إلى صيغة رقمية تكون 1 2 1، يعني يقول لك 1 2 1 معناها حركة سكنة، 2 سكنة، حركة سكنة. ففاعلات رقميا صوتيا تم تتم تم، ورقميا 1 2 1. هذه بالنسبة لفاعلات. ولكن فاعلات أحيانا إذا دخلها الخبن تصير فعلات، فتصير 3 بواحد، 3 بواحد، أو تي تتم تم، تي تتم تم 3 بواحد. إذا معناها الرمل إما أن تأتي تفعيلات تامة فاعلات فاعلات فاعل، أو تأتي بدون ترتيب. يجوز مرة تجي فاعلات، هذه الأولى، الثانية تجي فاعلات، العروض تجي مرة فاعل مرة فاعل. عندنا بيت آخر بنفس القصيدة يقول ويد تمتد نحوي كيد. تكتب كتابة عروضية ويد أو ويد كيف الشاعر. الويد إن التنوين قلبت إلى نون، تم تد الدال مشددة، تكون مرة الأولى ساكنة الثانية متحركة. نحوي الياء ما سقطت لأن ما بعدها متحرك. وكيد كيدي إن التنوين قلبت نون. إذا أردنا نحركها، شوف ويد
الواو متحركة، الياء متحركة، الدال متحركة، النون ساكنة، 3 حركات فسكنة. تم ضربة واحدة. إذا 3 بواحد، 3 بواحد، هاي 3 بواحد معناها فاعلات، معناها دخلها الخبن، معناها دخلها الخبن. إذا ويد تمتد، ويد تم، فعلات دخلها الخبن. تد نحوي، تد، تاء متحركة، الدال ساكنة، دال متحركة، النون متحركة، الحاء ساكنة، الواو متحركة، الياء ساكنة. يعني حركة سكنة، حركتين سكنة، حركة سكنة، حركة سكنة، حركتين سكنة، حركة سكنة. هذه إذا أجتك حركة سكنة 1، حركتين سكنة 2، حركة سكنة 1، هاي فاعلات. إذا هذه فاعلات إجت تامة. العروض إيش إجا؟ كيد، حركة، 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 سكنة. إذا إجت 3، إجت 3، إجت 3، فعيل، إجت 3 معناها دخلها الخبن. هي أصلها فاعل، سقط الثاني الساكن فأصبحت فعل. هذا بحر الرمل. أريدك تراجعه وتراجع الفيديو أكثر من مرة، تحفظ تفعيلته. فاعلات، فاعلات، فاعل، فاعلات، فاعلات، فاعل، فاعلات. هي ضربة باثنين بضربة، 1 2 1، وتجي مخبونة، يعني تصير 3 بواحد، 3 بواحد. وجبنا بيتين من القصيدة. البيت الأول اجت بتامة، فاعلات، فاعل، والبيت الثاني اجت فاعلات مرة مخبونة فاعلات ومرة تامة، واجى فاعل مخبون متحول إلى فاعل. هذه المحاضرة أريدك تراجعها حتى من نستكمل. كل ما ناخذ بحر راح تسهل عملية الفهم، وتفهم العملية الصوتية، وتقترب البحور إلى أذنك، يعني ينشأ عندك حس سمعي، ذوق نغمي للبحور، وحتى نقدر نميز البحور في مرحلة لاحقة. وشكرا.